بصح شني الواحد برك ما يصلحش الخطا بالخطا، على خاطرش رانا زايدين غير نزيدو برك. فهمتي خويتي؟ انا مش نحوس على حاجة، ما نحوس على دراهم، ما نحوسك تعوضيني، ما نحوسك لا على 10 ملايين، ما نحوس تقصي لي، ما نحوس نقص لك. l'essentiel المشكل هذا يتنح برك، فهمتي؟ ولا تحوسيني نرحل اختي، ما لقيتش انا وين نرحل. الا تشري داري نبيعها لك، هذه هي نقولها لك. الا تشري داري والله نبيعها لك. عليه ترحلي؟ نبيعها لك. انا ما نقدرش نرحلك من دارك. هي هكذا. ما عنديش حق، ما عندي. كيما راني انا نبكي على السكنة، شوف مادام انا راني نبكي على السكنة ما خرجتش انا واحد من دارو. مادامني انا شوفي، لا نرحل مادامني ما عنديش منين نخرج، ولادي ما يلعبوش، وماليا ما يجوش، واللي يجي يتعرض للضغوطات وما يقدرش يجيب. يا سليمة الله يهديك، خيره بنت عمي لقيتيها وما لقيتيهاش. شوفي مادام مزلتي تكذبي ما كاش صلح، مادام مزلتي تكذب تكذب معليش. شكون اللي راه يتعرض الطلاله راهم يجوا ليا ولا ليك؟ الطلاله راهم يجوا ليا ولا ليك؟ انا la famille تاعي راهم يجوا ما همش. يا ودي انا الطلاله راهم يجوا ليا ولا ما همش؟ يجوا ليك ولا يجوا؟ لا انا مريضه خالتي لك. علاه تصوري طول؟ علاه راهم بنتهم انا ما نصورش حتى حاجة، عندهم خواتاتهم عندهم ما يجونيش. انا ما نصورش حتى واحد خاطيني. وري تليفونك. وري تليفونك شحال عندك من فيديو. كي تجي سليمة تشوفوا مش كاين. كيفاش عرفتي بلي عندها تليفون طول؟ قلتي لي شحال 100 هي ذكرتها قالت 138 فيديو. 138 فيديو كنت تحسبيهم خطواتك اللي عندي ما كانش 100، ما لحقوش 100. كاين في تليفون بنتك. معليش كاين في تليفون بنتك. سليمة شوفي اسمعي، خاطرش لا قالت لك تصورها، خاطرش المشكل كي يصرى ديما كي تتهمني ندي انا التصوير هذاك الوكيل الجمهورية يشوف. معليش خلاص دوك ما نعاودوش نولوا الوكيل الجمهورية وما نعاودوش نولوا للنزاعات. من فضلكم اهضروا لي على الحاجات الايجابية اللي بيناتكم، اهضروا لي على العشرة اللي بيناتكم، اهضروا لي على واش تورثوا لولادكم. حبيتوا تورثوا لولادكم العداوة؟ ها يكبروا يزيدوا يتقاتلوا هما تاني. هاي المسؤولية فوق راسكم اليوم. سقسيها سؤال. انا علاه ديتي الحكم تاع الطلاق تاعي ونشرتيه في القهوة؟ ها الحكم تاع الطلاق تاعي علاه نشرتيه في القهاوي؟ انا نشرت حكم شنو؟ انا الاولى اللي طلقت ولا الاخرى؟ سليمة راهي بالشهود. استني سليمة شفتك اقرب الناس لي. استني واش من حق انايا نروح للقهوة ونشر الحكم تاع طلاقي؟ واش من حق؟ شكون اللي مدولي؟ نستني في كرامتي. شكون اللي قال لك باللي هي اللي دات الحكم تاع الطلاق ودات القهوة؟ وحده ما نقدرش نقولها. هي ماشي وحده والله قايم من الدار، يعني ماهيش برا. شوفي في اللحظة اللي شافتها بصح هي تدخل القهاوي. صبريني على 5 تاع الصباح راحت تماركي باش تروح لل dentiste تاع السبيطار. عيطت لي قالت لي امل سليمة راهي علقت الحكم تاع الطلاق تاعك. وين ما فهمت؟ علقته في الحيط. علقته في الحيط. وين الباب تاع القهوة؟ رحت نجري انا وبابا في ذيك اللحظة لبست قشي رحت نجري نلقاه معلق. قلت بابا قلت له نقول لك حاجة راهي علقته في اهل الواد. زاد لقاه معلق. يا سبحان الله العلي العظيم. سليمة واش من حق انا شكون يعطيني الحكم؟ كيف بصح سمحي لي الطلاق حلال حتى ولو كان ابغض الحلال عند الله طلاق. اسمعي هذو مكاتب الله. سليمة ما تعايريهم بها، ما تروحي تعلقيهم. اسمعي انا شكون يعطيني الحق نخرج الحكم ونهزو ونروح؟ منين جاني الحكم نروح نهزو؟ وهي من كيفاش؟ راجلي عطالك ولا المحامي تاع خاوتك قدرتي جبتيه وعلقتيه على حرام عليك. ولا هو ما يجيش يعلقوا. حرام عليك. قالت لك جيبيها لي نقابلها لك، شافتني انا علقت. واش من حق انا نروح ضريتيني يا سليمة حرام عليك ما درتش فيك الشر. سليمة واش من حق انا نعلق لها الحكم تاعها وغير هي صارت فيها المرض تاعي ما تقلقش كاع. المرض تاعي زيد قي 19 طب يقولوا لي بعد القلق وانا عايشه فيه. هذه القصة تاع الحكم عايشه فيه يا سليمة عايشه فيه. سليمة والله دقيقة تسمحي لي برك. نعم القصة تاع الحكم هذه اللي قلت لك عليها كيما سمعت به هي سمعت به انا ثاني كيما سمعت هي سمعت. وشكون اللي علقوا؟ شكون اللي علقوا؟ الله اعلم ما عرفناش شكون اللي علقوا. موش حكم طلاقه والله انت سليمة والله ما هو حكم طلاق. لكن انا واش نشوف بالك parce que راح تسيقي في البلدية علقتي وعقبتي البلدية. شكون على 5 تاع الصباح ثم؟ وانا شو خرجني على 5 تاع الصباح؟ سليمة واش خرجني على 5 تاع الصباح؟ انا خرجتي على 4 تاع العشية. اسمحي لي كي ما يكونش عندك حتى دليل ما نقدروش نتهموا الناس.